كاين الايميل ماركتينغ، كاين تشات بوت ماركتينغ، وكاين الاس ام اس ماركتينغ. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم مروان كراكزاد، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا الاس ام اس ماركتينغ. شنو هو الاس ام اس ماركتينغ، علاش خصنا نخدموا بالاس ام اس ماركتينغ، واهم حاجه كيفاش نقدروا نخدموا اس ام اس ماركتينغ. الاس ام اس ماركتينغ يعني غير من السميه هو اننا نديروا الماركتينغ ديالنا عن طريق دي اس ام اس، نصيفطوا للناس دي ميساج ديالنا، سواء باش نبيعوا، باش ناخذوا دي ليد جينيراسيون، باش نديروا اون بروموسيون، باش نعرفوا الناس على شي حاجه، باش نديروا شويه ديال الانتراكسيون مع الناس. يعني كاين بزاف ديال الحوايج اللي كيخليونا اننا نخدموا على الاس ام اس ماركتينغ، ولكن اهم حاجه انا اللي كنخدموا بها بزاف في لي كوميرس هو باش اننا نديروا ما يسمى بالريتارغيتين. علاش خاصنا نخدموا بلي اس ام اس؟ لي اس ام اس هو واحد الطريقه، يعني مقارنه مع لي زيميل والتشات بوت. التشات بوت حاليا في هذا العام فيه بزاف ديال لي زابديت، يعني فيه بزاف ديال المشاكل. الايميل ماركتينغ فعلا كيتعتبر من بين اقدم وانجح الطرق باش ان الواحد يخدم بهم لي ميساج ديالو، لكن حاليا لو طو دوفيرتور، يعني الناس ما كيبقاوش كيشوفوا لي زيميل ديالهم بزاف، يعني مره جوج في السيمانه. خلي عليك المغاربه كنظن الاغلبيه القصوى ما كيطلوش على لي زيميل ديالهم. دونك انا شنو كيبقى لنا الاس ام اس. علاش الاس ام اس زوين؟ لقيتها فاش كتصيفط ولا كيتوصل شي واحد ان ميساج اوتوماتيكمون، يعني من بعد 5 دقائق، من بعد دقيقه ولا 5 دقائق الى طول 15 دقيقه كيحل داك لو ميساج. هنا عندنا واحد الطو دوفيرتور ديال لي اس ام اس اللي هو كبير بزاف. كاينين بزاف ديال الاستراتيجي اللي زعما نقدروا نخدموا بهم باللي اس ام اس ماركتينغ، سواء باش اننا نعرفوا بلي راه كاينه شي حاجه. يعني لقيتها فاش كتشوفوا دي اس ام اس ديال شي صال كبيره مثلا في المدينه ديالك كتوصل باس ام اس، كان شي حاجه اللي هي كبيره شي مهرجان كتوصل باس ام اس. في الاي كوميرس هنا كاين بزاف ديال الطرق باش نخدموا بهم، يعني يا با مال دو استراتيجي اللي نقدروا نخدموا بهم في الاي كوميرس بلا اس ام اس. كيفاش نقدروا نخدموا به بزاف في الريتارغيتين. يعني هنا غادي يكون واحد الاداه اللي هو قويه بزاف في الريتارغيتين، سورتو في لي باني ابوندوني، يعني الناس اللي كيدخلوا عندنا لو سيت انترنت، يعني كيعمروا المعلومات ديالهم ولكن ما كيكملوش ديك لوبيراسيون ديال لاشا. انا نقدروا نصيفطوا ليه ان اس ام اس نقولوا ليه فوالا راه لاحظنا بلي انك وصلتي واحد المرحله ديال الشراء في السيت انترنت ديالنا ولكن ما كملتيش. الا بغيتي تكمل دخل لو سيت انترنت ديالنا ونخليه واحد 5 السوايع ولا واحد 3 سوايع، الا شفناه مازال ما شراش كنصيفطوا ليه ان اس ام اس اخر، كنقولوا ليه فوالا كنظن الا كنتي مهتم بالمنتوج ديالنا فوالا هكا هذا لو كوبون هذا، اولا غير شري. من بعد في لابيل قول لنا بلي راه فوالا راه توصلت بواحد الاس ام اس وغادي نقصوا لك واحد 5% 10%. يعني هنا يا با مال دو استراتيجي اللي نقدروا نخدموا به. حاجه اخرى اللي هي زوينه بزاف هو لقيتها فاش كنكونوا خدامين مثلا براند اولا بعنا شي حاجه، يعني عندنا ناس اللي ديجا شراو عندنا وخلصونا. هنا كاين واحد الغلط كنديروه بزاف، هو ان الناس ما كيخدموش ولا ما كيخمموش بزاف في ديك الداتا بيز اللي ديجا كاينه عندهم وما كيخدموش بها مازال. انا لقيتها فاش كيشري عندي شي واحد نقدر نصيفط ليه ان اس ام اس فين ما يكون عندي شي عرض اللي هو جديد، كنصيفط ليه ان اس ام اس. يعني كنحاول نطارغيتيه لي بوبليسيتي ديالنا سوغ فيسبوك يوتيوب ولا اي بلاتفورم ديال السوشيال ميديا. وهنا في الاس ام اس هو باش زوين كما قلت لكم، اون فوا كتصيفط لو ميساج من بعد 5 10 15 دقيقه ماكسيموم كيحل بنادم داك لو ميساج وكيقراه وكيشوف اشنو فيه. الا كان انتريسي طبيعه الحال راه دي كليكي في لو لين اللي عندك، والا ما كانش انتريسي راه كتحاول تصيفط ليه اس ام اس مره جوج ثلاثه، من بعد حتى كتحيدو من لا ليست او حتى كتحيدو من الفانل. اوكي دونك انا غادي نعطيكم دي زيكزومبل ديال الرسائل اللي نقدروا نصيفطوا. نقدروا نقولوا مثلا السلام نبيل، السلعه ديالك واجده كيف ما طلبتيها، غدا توصلك حتى لباب الدار، شكرا على ثقتك فينا. هنا الا عندنا مثلا دي كوموند اللي تكونفيرما ودرنا لهم انفويي، كتصيفط ان اس ام اس لدوك الناس باش يتوصلوا بلو برودوي ديالهم. هنا عاوتاني نجيم اوفر اكسبسيونيل شي نجيم 50% سور لو برودوي دو فوتر شوا، لو كود برومو، يعني هنا كتعطي واحد لو كود برومو لا كليونتيل ديالك. هنا عاوتاني un autre exemple promo على كاع sur tout le de 20% sur tout le magasin, présentation du SMS du 10 au 30. يعني وري غير هذا الاس ام اس من نهار 10 حتى 30. rendez-vous à la boutique sur internet www.tan.stop. المهم ان ميساج دو بروموسيون من نهار فلاني حتى النهار فلاني. هنا ان اوتر اكزومبل عاوتاني، شكرا سلام غيتا، شكرا حيت المره الثانيه تنجي عندك تجي عندنا للبوتيك، وحيت انت زبونه وفيه تنعطيوك قسيمه شراء قيمتها 500 درهم. هنا عاوتاني حيت
الوقيته فاش كندويو على المره الثانيه يعني حتى ديك الداتا اللي كتكون عندك خص فريمون تكون منظمه، كتعرف الكليان ديالك، كتعرف اشنو دار عندك في السيت، كتعرف امتى شرا، شحال من خطره شرا، شنو اللي شرا. يعني هاد المسائل كلشي كيتقادوا في دي ما عرفتش اش كيتسموا دي جروب باش تقاد ان فانيل اللي هو مزيان. من بعد باش شفنا هاد المسائل كامله كيفاش نقدروا نصيفطوا بزاف ديال لي اس ام اس بلا ما نصيفطوا اس ام اس بار اس ام اس. انا جبت لكم واحد لا بلاتفورم اللي سميتها شارك اس ام اس، اللي سي اون بلاتفورم اللي هي مغربيه اللي كتنيك وكتعاونك باش انك تجري بزاف ديال لي اس ام اس بواحد الطريقه اللي هي سهله وبواحد الوقت اللي هو قليل بزاف. لا بلاتفورم كما قلت لكم سميتها sharksms.com، هي كما كيقولوا هنا سي لا ميور سوليسيون دو اس ام اس ماركتينغ بور فو كومونيكي افيك فو كليون. من بعد غادي نعطيكم دي زاستيوس اللي نقدروا كيفاش نقدروا نخدموا هاد لا بلاتفورم لصالحنا. هنا كاين ان اس غراتوي اللي تقدر تيستي به يعني هاد لا بلاتفورم، نشوفوا تقريبا لي زوفر ديالهم ديريكت. هنا في ليسي غراتوي عندك واحد 100 اس ام اس اونفوا، يعني تقدر تصيفط وتدخل 100 اس ام اس غراتويتمون للنهار. هنا لو باك ماروك هنا كاين 19 دولار، يعني هنا خدامين في المغرب وخدامين على لوروب تاهي، وكنظن خدامين حتى على العالم العربي كامل. دونك انا عندك حتى 15000 اس ام اس اللي تقدر تصيفط بواحد الكليك في النهار. دونك 1000 كونتاكت اونجستري، 3 ديال لي زاباري اونجستري، 3 ديال لي كلي اي بي اي اللي تقدر تربطهم مع لو سيستيم ديالك. الا عندك اون بلاتفورم ديالك اي كوميرس ولا اي بلاتفورم تقدر تنسق بين هاد لا بلاتفورم ولا بلاتفورم ديالك اوتوماتيكمون. وثلاثه ديال لي ويب هوك اللي حقيقه ما عرفتش اشنا هما ما عليناش. دونك هنا غادي ندخلوا لا بلاتفورم باش نكتشفوا شويه اشنو فيها. هنا كما قلت لكم كاين لو داشبورد طابلو دو بور اللي زوين ساهل باين، يعني ما كاينش شي حاجه اللي كتبغي شي فورماسيون كبيره. اون تو لي كا هاد لا بلاتفورم كتربطها بون ابليكاسيون ديالهم هنا في التليفون اللي سميتها بيان سور شارك اس ام اس. علاش؟ حيت لي اس ام اس كيخرجوا من التليفون ديالك، يعني كيخرجوا من التليفون بلو نيميرو التليفون ديالك، وانت كتجيري كلشي بلا بلاتفورم هنا سور بي سي. دونك هنا كاين با مال دو شوز، كاين لي ميساج، هنا كاين لي كونتاكت، كاين لي ديسبوزيتيف و لي زوتي. هنا اول حاجه طبيعه الحال كديرها كتدخل لي كونتاكت ديالك. هنا تقدر تدخل كونتاكت بار كونتاكت يعني مانيويلمون، او لا كتقدر دير امبورتي وكتدخل داك لا ليست ديال لي نيميرو التليفون اللي عندك. هنا كيعطيوك لو فورما كيفاش خص الفورما يكون ديال داك لو شيت. كاين النيميرو التليفون وكاين الكونتاكت نيم. اون تو كا المسائل كامله اللي هما تقنيه تقدروا تدخلوا لاشين يوتيوب ديال شارك اس ام اس، فيها اون فيديو اللي كتشرح لكم كل شيء بالتفاصيل، كيفاش تقيد، كيفاش تانستالي لابليكاسيون في التليفون، كيفاش تربط التليفون مع لا بلاتفورم سور بي سي. وطبيعه الحال عندهم ان سيبور اللي فين ما عندك شي مشكل تقدر تهز التليفون وتبرصهم، يعني عندهم ان بون سيبور اللي هو زوين اللي كيقدموا خدمات، يعني سون خدامين في الاوقات العاديه ديال الخدمه وقت ما عيط عليهم كيجاوبوك. انا غادي ندورو شويه في لا بلاتفورم باش نشوفوا شنو نقدروا نديروا. هنا الوقت فاش كندخلوا مثلا لي نيميرو التليفون ديالنا كنجيو لي ميساج. هنا نقدروا نقادوا دي موديل ديال لي ميساج، يعني عوض ما نقاد عوض ما نصيفط ميساج كل مره او لا نقاد ان ميساج كل مره، كنقاد دي موديل. انا قديت دي بوتي موديل اللي نقدروا نشوفوهم. هنا مثلا برودوي اونفويي بحال اللي شفنا قبيله، فوالا كدير برودوي اونفويي، كدير بونجور وكدير هذا الكونتاكت نيم، يعني كتهز الكونتاكت نيم داك لو شيت هو كيديتيكت ديك السميه ديال داك السميه اللي عطيتيه في لو شيت وكيحطو اوتوماتيكمون هنا. يعني كما قلت لكم الا عندكم بعض المشاكل تكنيك في الاستعمال لا بلاتفورم تقدروا تكونتاكتيو لو سيبور زعما يجاوبوكم يتعاونوا معكم حتى تقادوا الامور ديالكم مزيان. دونك انا الا صيفط مثلا ان برودوي اونفويي كنجمع ديك لا ليست كامله ديال لي كوموند لي كونفيرميت في النهار، كان اكسبورتيها كنقاد في لو شيت، كان امبورتي دوك النمر التليفون في لا بلاتفورم هنا وكنصيفط لهم ان ميساج في دقه واحده. يعني مثلا عندي 20 كوموند كونفيرمي، عندي 100 كوموند كونفيرمي، عندي 1000 كوموند كونفيرمي، عندي 5 ديال لي كوموند كونفيرمي، كنهزها كنحطها في لو شيت وفي لو شيت كندخلها لا بلاتفورم هنا وكنصيفط لهم هذا لو ميساج ان سول كليك. دونك هنا مثلا موديل ديال برودوي اونفويي، باني ابوندوني حتى هو حطيت
Exemple, bonjour Smia, nous avons remarqué que vous n'avez pas terminé votre achat. يعني ما ساليتيش الشراء ديالك في le produit X. إلا مازال أنت intéressé, voici le lien ديال الستور ديالنا /produit. يعني كاين pas mal d'astuces ou de stratégies اللي نقدروا نخدموا بهم بال SMS. مثلا أنا درت ان ميساج للعيد، اي عيد كان مثلا كتهز ديك لا ليست ديال كامله اللي عندك كتصيفط لهم عواشر مبروكه نوتخ بوتيك فلان فلانيه. يعني هنا سي فريمون واحد لاستوس وواحد لوتي اللي كيخلي ان بنادم يبقى ديما عاقل عليك. علاش؟ حيت لي اس ام اس بارابور الفيسبوك ولا اليوتيوب ادز ولا لي سوشيال ميديا الاخرين، بزاف ديال الناس كيطلقوا دي بوبليسيتي. يعني لقيت فاش كيشوف بنادم البرودوي عندك كيشوفوا عاوتاني عن بزاف ديال لي ستور اخرين. باغ كونطخ اون فوا كيوصل اس ام اس ماشي بزاف ديال الناس، ما غاديش نقول ماشي بزاف ديال الناس، حتى واحد ما كيخدم بلا اس ام اس ماركتينغ في المغرب. يعني قليل فاش كيوصلك ان ميساج ديال شي حاجه، فريمون قليل. ولا اس ام اس كما قلت لكم كيتعتبروا واحد لوتي اللي فيه طو دوفيرتور، يعني نسبه الفتح نقدر نقول كبيره بزاف. كيوصلك ان اس ام اس عندك واحد 90 حتى 95% غادي يشوف داك لو ميساج، واللي كيخلي اون فوا كتحط الستور ديالك، يعني السميه ديال الستور ديالك كتبقى لاصقه ليه في الذاكره. دونك سي ان فري اوتي اللي تقدروا تخدموا به. يعني هنايا با مال دو تروك اللي نقدروا نديروهم في هاد لا بلاتفورم هادي. يعني كتجري لنا الناس اللي دخلوا، الناس اللي لي اس ام اس اللي خرجوا ولا لي اس ام اس اللي دخلوا. علاش؟ حيت كنخدموا بلو نيميرو تليفون ديالنا ديال الستور اللي كنليو مع التليفون. انا كيعطيك لو طو ديال لوفرتور ديال لي اس ام اس، كيعطيك بزاف ديال لي زيتاب اللي تقدر انت تهزهم وتفرقهم على حساب لو فانيل ديالك. كما قلت لكم الا بغيتو بلوس دو ديتاي على هاد لا بلاتفورم هادي دخلوا لو كونت ديالهم سور يوتيوب شارك اس ام اس، دخلوا لو كونت ديالهم سور انستغرام حتى هو غادي نحطوا لكم في لا ديسكريبسيون. اخر حاجه، الحاجه اللي كنت قلت لكم قبيله اننا نقدروا نستعملوا بها هاد لا بلاتفورم هادي، هو ان لقيتها فاش كتكون مثلا اون اجونس ديال ديجيتال، اس ام ام اي، سوشيال ميديا ايجنسي، انا تقدر تدخل هاد لا بلاتفورم هادي او هاد لو سيرفيس ديال لي اس ام اس، وهنا كيتقام فريمون رخيص بزاف. علاش؟ حيت اشنو كدير انت؟ كتاخذ ان ابونمون عند اتصالات اورانج ولا انوي ديال لي اس ام اس إليميتي، وكتربطها مع لا بلاتفورم، وهنا لا بلاتفورم كتجري لك كاع هاد المسائل. الى عجبتكم هاد لا فيديو وعندكم تساؤلات، اقتراحات، شي اضافات، حطوهم لنا في لي كومونتير. السلام عليكم.